بما اننا في موسم الفراوله فمش هنعديه كده من غير ما نعمل الكيك الرهيبه دي. كيك فراوله بيتي سهل ولذيذ، هشه وطريه وطعمها هيجنن، ده غير انها مش مكلفه خالص، سريعه جدا وهنستخدم فيها بيضتين بس. يلا بينا اقول لكم عملتها ازاي. مبدئيا اي كيك قبل ما نبدا فيه لازم ان احنا نغلف الصينيه بتاعتنا كويس قوي بالزيت والدقيق ونسيبها على جنب، ونكون مسخنين الفرن بتاعنا على درجه حراره عاليه. بعد كده هنبدا بقى الخليط السائل بتاعنا، هنضيف البيض والسكر وشويه فانيليا نضربهم مع بعض لغايه ما تلاقوا الخليط بتاعكم بقى لونه فاتح كده. دلوقتي هنضيف الزبادي والزيت ونديهم برده حوالي دقيقه ضرب بالمضرب. ودلوقتي هنضيف المكونات الجافه. عندي هنا الدقيق، هضيف عليه البيكنج باودر وشويه ملح وهنديهم تقليبه بسيطه مع بعض، وبعد كده نخلطهم مع الخليط السائل على دفعات علشان ما يكلكعش معانا. في المرحله دي مش هنضرب كتير، يا دوب بس نتاكد ان الخليط اتخلط مع بعضه والدقيق خلاص اختفى جوه الخليط السائل. دلوقتي بقى هنيجي نقطع الفراوله بتاعتنا. انا هقطع اجزاء كده بسيطه لنصين، وباقي الاجزاء هقطعها مكعبات صغيره. هقول لكم هنعمل بيها ايه دلوقتي. هجيب الصينيه بتاعتي وهضيف نص الخليط وهفرده كده كويس في الصينيه. ودلوقتي هنجيب الفراوله المتقطعه صغير وهنقلبها في معلقه دقيق عشان ما يقعوش في القعر تحت ويتلسعوا. هنضيف عليهم باقي خليط الكيك ونوزعه كويس عشان يغطي الفراوله، وهنديها خبطتين. ودلوقتي بقى هبدا احط الفراوله اللي انا مقطعاها نصين كنوع من التزيين. دخلتها الفرن في الرف اللي في النص على 180 لمده 40 دقيقه تقريبا، وطلعت بالمنظر التحفه ده. مش هنطلعها من الصينيه غير لما تبرد خالص، وبعد كده هنسيبها تبرد كمان شويه علشان نقطعها. شايفين ازاي ما لزقتش، ولونها وريحتها تجنن. وهنديها رشه سكر بودره حلوه كده، وهتستمتعوا باجمل كيك فراوله على ضمانتي. يلا هستناكم تجربوها وبالف هنا وشفا.